يا بيبي لما بيبقى عامل موبايله وضع الطيران اتأكدي ان الطيارة كلها نسوان. مساء الفل يا بنات، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ صوتي واصل لكم ورا كده ولا مش واصل؟ لو مش واصل قولوا. يا صايعه منك ليه؟ طيب يا بنات، بالنسبه للبنات اللي اول مره تركب معايا النهارده، يا ريت نلتزم بالتعليمات كويس جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. كابتن اسلام يرحب بكم. رحله 515 مطار القاهره الدولي. طيب يا بنات، يا ريت نلتزم بالتعليمات. مبدئيا كده بمشيئه الله تعالى انا بتحرك على سرعه 120 على ارتفاع 3000 قدم. سامعيني كويس ورا؟ الله ينور عليك. ساره، انت اقدم واحده في الطياره، انت عارفه طبعا، ويا ريت تعرفي البنات ورا ايه النظام. لو عطشانه بتدوسي على الزرار اليمين، طيب لو زهقانه بتدوسي على الزرار الشمال، طب لو تعبانه بتدوسي على كتفي. العب. ايوه يا بنات. رانيا، انت كده كده انت راكبه ورايا، فلو خفتي او حاجه او قلقتي في الطريق امسكي في رقبتي كويس قوي، بس اوعي تخنقيني لان نتقلب كلنا. حبيبتي يا رانيا. بمشيئه الله تعالى يا بنات ان شاء الله في نص ساعه هتبقى بريك في الطريق دي، احنا بننزل فيها البنزينه بتاعت شيل اوت. اللي بيحب ياخد تشيكن بياخد، واللي بيحب ياخد بيف بياخد بيف، واللي بيحب ياخد البلو بيف في رغيف ياخده في رغيف. انا هنا مكاني راجل فير واحب ابسط البنات اللي معايا. اتفقنا يا بنات؟ العب. ايوه كده. اهم معلومه يا بنات احب اسمعها لكم في الطياره، كلكم تبقوا سامعينها كويس، وكل واحده تنفض لي ودنها ما تعمليش عبيطه واكنها ما سمعتش حاجه. حضرتك دلوقتي معاكي اي حاجه دلوقتي يا فندم، انت وهي، ساعه، سلسله، انسيال، خاتم، حلق، دبوس، طرحه، محفظه جلد، اي حاجه من الحاجات دي حضرتك انت وهي بتسلميها لي في شنطه الطياره من ورا. وما ننساش رمش يطير، رمش عينه اللي جرحني يطير على الكنبه ولا حاجه، الاقي مش عارفه ايه متساب صباع روج، الاقي مش عارف، ما بحبش الكلام ده يا جماعه، لان بمشيئه الله تعالى في رحله على المدام عندي ان شاء الله بالليل بتطلع للموزمبيق، فهنتفشخ كلنا، فيا ريت كلنا نلتزم بالتعليمات يا بنات، نبقى على مستوى الحدث مع بعض. شكرا يا بنات، واتمنى ليكم رحله سعيده باذن الله. لو عاملوا وضع الطيران تأكدي 100% ان هو الطيارة كلها مليانة نسوان. والنبي يا جدعان، يا الرجاله اللي ورا دي انتوا مش قرفانين من الريحه؟ عصام، هو انت متخيل يا اسطى يعني انت لما بتعمل كده وصوت الكنبه بيطلع فاكرني عبيط يعني على سن الكنبه جلد؟ فانت بتبقى متخيل يعني يا اسطى ان انا كده مش عارف يعني ان انت رقعتها؟ يعني انت بتتكلم في كده صح؟ يا اسطى الحوارات دي حمضانه من اولى ابتدائي وانت عارف ان هي حمضانه، فانا مش هقول الكنبه عملت كده. انت ممكن تحك في الكنبه تطلع صوت، بس مش تحك في الكنبه تطلع صوت ويطلع بعدها ريحه يا اسطى. يا اسطى درجه الحراره 45 تقريبا، فيعني ارحمنا. عايز تعمل حاجه قول لي، هركن انزلك تطلعها وبعد كده تركب تاني يا اسطى، خلاص هي مش ناقصه. كفايه المشوار اللي احنا طالعينه مع بعض، ولولا الشركه حطتنا مع بعضينا انا ما كنتش طلعت مع اللي خلفوكوا في حته اصلا. النبي يا حسين انت كمان يا اسطى بالله عليك نزل باط اهلك ده، باط اهلك اللي انت رافعه كده وعامل لي فيها قاعد مع واحده صاحبتك وفارد لي دراعك على الكرسي بتاعي ليل نهار، من فضلك يا اسطى بعد اذنك نزل دراعك جنبك، نزل دراعك، ادهن اي زفت تين قطران تحت باطك قبل ما تنزل، وابقى حط صابونه بريحه وسيبها، حط صابونه بريحه وافضل قافل دراعك عليها كده طول اليوم. مساء الخير عليكي. مسائك زي الزفت يا ست الكل، مسائك زي الزفت.